أكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا. وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوم من